الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وعليكم السلام. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيئا في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. صبح ہو گئی ہے، فجر کا وقت ہے. جماعت کھڑی ہونے والی ہے، نمازی چوک در چوک مسجد کی جانب. مسجد خاتم الانبیاء. ہاں صحیح شاعر ہے، ٹھیک ہے. وہ السلام علیکم. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. مسجد میں رونقیں بڑھ گئی ہیں پہلے سے، رمضان کی برکتیں. سبحان اللہ. السلام علیکم.